Welcome to the second episode in English with مكتبتكو. النهاردة هنبدأ الحلقة التانية مع بعض من ازاي نتعلم English to speak English in a good way. Today I'm gonna to teach you how to introduce yourself effectively, or 3 to learn how to introduce yourself. The first reason, أول سبب, talk about ourselves all the time. that we talk about ourselves all the time. احنا بنتكلم عن نفسنا طول الوقت. and لما بنقابل when you meet someone for the first time, كالي أول حاجة بنعملها إن أنت بتعمل introduction yourself. فدي حاجة مهمة جدا إن احنا نتعلمها. طيب second reason, تاني سبب, this will help you to get a good start and feel more confident. ده هيخليك fluent. Okay. طيب imagine that someone tell you to introduce yourself. تخيل ان حد بيسألك ان انت تقدم نفسك. ايه اللي انا هعمله؟ ايه اول حاجة هقولها؟ وايه الاسئلة اللي انا ممكن اتخيلها وابدأ اجاوب عليها علشان اعمل introduction كويسة. Okay, you will ask yourself who I am. انا مين؟ who. imagine ان انت سألت yourself who. of course you firstly أول حاجة هنقولها اسمنا. ففي كذا طريقة to say your name عشان تقول اسم. أول حاجة عندنا I am plus noun. I am أماني. I am يوسف and so on. فعندنا كذا طريقة. طب what else؟ ممكن نقول I am. عندنا طبعا التراكشن بتاعها ان احنا ممكن نكتب I am or I apostrophe am، وبرضو I am the same pronunciation، نفس النطق، هي بتختلف بس في طريقة الكتابة. اوكي. طب what else؟ ممكن اقول my name is يوسف. my name is علي. what else؟ and also this is we can say. طيب انا دلوقتي عندي، لو انا عندي nickname اسم حد زمايلي بيقولوه لي غير اسمي التاني، يعني ده اللي انا مشهور بيه اكتر. فأنا ممكن أقول إيه؟ أقول إن أنا I am يوسف. for example أقول my name is يوسف but my friends all call me Joe. كده معناه أنا اسمي يوسف بس أصدقائي بيقولوا لي جو. so my name is يوسف but my friends all call me Joe. This is the first thing that you will make in the introduction. أول حاجة بتعملها في تقديم نفسك your name. okay. 1. The second question, I will ask for myself where. تسأل for location or place. تسألك على الموقع أو المكان. where ممكن ليها كذا حاجة. لو أنت هتتكلم مثلا على المكان فأقول I am from Egypt. طب لو أنا هتكلم على السيتي بتاعتي، المدينة، مش الكانتري بقى، مش الدولة، أنا ممكن أقول I am from Cairo. I am from any city in Egypt for example، أو anywhere لو من Egypt or من anywhere else، لو من أي مكان تاني. ممكن أقول like for example I am from Egypt. طب ممكن أقول إيه تاني؟ I am plus nationality. What is the meaning of nationality? Nationality means دي معناها الجنسية بتاعتك. فأنا دلوقتي لو أنا قلت I am from Egypt يبقى nationality بتاعتي Egyptian. so I am Egyptian. I cannot say، ما ينفعش إن أنا أقول I am Egypt. no, I cannot say this. ما ينفعش أقول كده. okay. أنا ممكن أقول I am from Egypt or I am Egyptian and I can say both of them. ممكن أقول الاتنين. okay. طيب ممكن أقولها بطريقة تانية. لو أنا مثلا بعمل introduction في مكان وأنا جاي من مدينة تانية أو من حتة تانية، فأنا ممكن أقول I come from والبليس اللي أنا جاي منه. يعني أنا دلوقتي بعمل for example الانترودكشن دي في كايرو وأنا جاي من أليكس، فأنا أقول I come from أليكس. okay. طيب
عندنا ممكن طيب اقول في where اسأل نفسي ان انا the place of my birth مكان الميلاد بتاعي، فاقول I was born in والبليس اللي انا مولود فيه. فور اكزامبل على where ممكن ان انا انسر عليها في الانترودكشن وانا اقول I am originally from Cairo، يعني انا اصلا من كايرو، but now I am based on Alex، ولكن انا دلوقتي موجود في أليكس. ف I am originally from Cairo but now I am based in Alex. ممكن نقول دي لو انا دلوقتي انا قاعد في مكان بس انا في الاصل من مكان تاني، اوكي؟ فبنستخدم الفورمات ده. يا اما بتقول I am from والكانتري او السيتي بتاعتك، that's it لو انت موجود في المكان واوريدي بتعمل الانترودكشن في the same place. هنا بقى اللي بعده هو where، اللي بعد انا مين واللوكيشن بتاعي او my country or my city بيبقى بقى معتمد it depends on the context، معتمد على السياق. يعني هل انا بتكلم مع my neighbor في جار جديد وانا introduce myself for him، بقدم نفسي ليه، ولا هل انا بعمل introduction لميت job لوظيفة، or ان انا بعمل introduction مع a new friend صديق جديد. فدي بتعتمد كل كونتكست بيبقى معتمد على مواضيع معينة هتكلم فيها. فانا دلوقتي لو انا بتكلم دلوقتي مع my friend فهتكلم معاه بعد هو where على my interests و my hobbies، اهتماماتي ايه وهواياتي ايه. طيب انا لو بتكلم مثلا برضو هكلمه على my family and marital status، حالتي وعيلتي ايه وحالتي الاجتماعية ايه، كل ده. بس بيبقى in a interview لجوب مش هقعد استرسل واتكلم كتير على الانترستس والهوبيز والفاميلي، لا هبدأ اتكلم مثلا على الكواليفايز بتاعتي ومؤهلاتي ايه. طيب انا دلوقتي لحاجة كل كونتكست وبيبقى ليه فوكاب معينة وبيبقى ليه تجهيز معين للانترودكشن بتاعتك. فخلينا دلوقتي هنتكلم في اول حاجه. لو الانترودكشن انا بعملها مثلا مع نيو فريند او نيو نيبر، انا ممكن هتكلم معاه على الفاميلي والانترستس، فاقول له ايه I live with my family and I am single. الماريتال ستاتس بتاعتي I am single. we are a family of 5. the number of members in my family دي عدد الافراد في العائله بتاعتي. والinterests or hobbies بتاعتي that I love reading a lot. I live with my family and I am single. We are a family of 5. I love reading a lot. والmarital status ده for example، انما كل واحد هيتكلم according to him. يعني انا دلوقتي انا عايشه already مع عائلتي and I'm single. طب ممكن اكون انا عايشه alone لوحدي I live alone and I am engaged، انا مخطوبه او مخطوب. فدي بتعتمد على حسب الكونتكست، وكل كونتكست بيبقى ليه الفوكاب بتاعته والانترودكشن بتاعته. احنا دلوقتي بنتكلم على لو انا student او student in a faculty or in school، او لو انا موجود في البيت وفي new neighbor موجود او new friend وانا بتكلم معاه. So today we learn together how to introduce yourself. Firstly by saying who are you, and secondly where are you from, and then you will talk about your family or your marital status or your interests and hobbies according to the context. So this is a simple introduction to for example a new friend or to a new neighbor. Yusuf, but my friends call me Joe. I am originally from Cairo but now I'm based in Alex. I'm single and I live with my family and we are a family of 5. I love reading a lot. Okay, and you can add more. ممكن نحط اكتر من كده لو احنا حابين، او لو عندنا الفوكاب اللي تأهلنا ان احنا نزود في الانترودكشن. ولازم try as possible as you can ان انت تجين فوكاب على قد ما تقدر. اوكي، لان ده ان انت تتعلم مفردات جديدة in English وتتعلم ازاي توظفها، هي دي اللي هيساعدك جدا في how to speak English. وان شاء الله حد يعمل الانترودكشن لنفسه ويعملها في الكومنتس، وانا ان شاء الله as possible as I can هدخل واشوفها. is it awesome لو هي كويسة or there is some mistakes.
and we will reply God willing إن شاء الله. So لو انتوا حبيتوا الفيديو please subscribe and share the video and see you next time God willing. Goodbye.